هلا هلا منمر، شلونك خير؟ شلونك خاله؟ شنو خير صاير؟ يمن كون خول خلخله نيبانك وخلخله نعظام ريلك بعد كون ان شاء الله. يمه. خلاص، شو تطلبونه؟ وين هو ريلك؟ ياهو. والله صحي له. يا. شنهي؟ أيوة. قاعد ياكل مشوي، ها لوز بيدي، لو مطبق، لو مهروث، تروح صحي له. قاعد ياكل سم لو زحرمور. خليه يطلع، اسمع، خليه يطلع. وين هو؟ وين؟ اسمعي اسمعي اسمعي. يا هو. يمه، شو تنطر؟ قاعد شو يسوي هو؟ قاعد شو يسوي؟ لو لابد. يا. تعال لي انا خاله. ها بنمر. ترى تاكل. شاكل. ها؟ شهرتينا، شنو السالفة؟ شنو السالفة؟ لو سمك شوي، انا ادري شنو تاكل. ها. صباحي. شنو هو؟ كان تلو نادر إيه. وانصب. إيه. كانت خيرت لك مرة زينة نصبه. ضال على هاي. شمالها شمالها شمالها، ما حلوة؟ اي ماها حلوة. شنو خير؟ لا والله. طلبتك ويا من انت؟ ويا سباهي وياي ايش عندك؟ تسوين رويحتك ما تدرين الحية ما الحية. ندري شنو يا انا حيه. ولا تشوفي. يوم. انت مثل العقرب تدغين وتضمين رويسك. والله شوف يا هاي. ما اضحك أنا، ما اضحك. خوي صباحي. شنو هي؟ تدري بي انا ريلي عنه وما بي على الوقفة. انت شنو مطلبك ويانا؟ تطلبنا بشي؟ تطلبني؟ تطلبني عمي ما بشي؟ ارضكم طايح بزرعكم، طايح ببيتكم. على كيفك. انا اقول الله يهنيكم ان شاء الله. يلكك خاله، ايش طالبنا؟ قوم قوم اتصحل. أنا أدري. الازرق قوم اتصحل. اي والله. اقول جيتك ام نمر، جيتك من البيتكم اللي هنا، شنو هي؟ شو تريدين؟ شنو هي؟ اها تسوي روحك ما تدري. ها يا سباهي. سباهي. شنو؟ تا انت تاخذ وتدور خطاب منا منا وتاخذه لزويده. شا بنت اختي زويده؟ بنت اختك؟ اي بنت اختي. وياها الاقرب، تا انا مو عمتها. وعمتها انت، انا خالها. انت خالها؟ إيه. الخوله بتشانها. ها. بس قل لي ابنك خير ما رضت به. يعني هذا اللي جايبه هسه إيه. الجديد احسن من ابني. الف غلطات. اي. انتم ما لك شغل لا انت ما عندك شغل. أقول يما لك. ترى دمي قاعد يتحرك واسوي حيوانه واسوي يا سنة. رايدك، رايدك. يما ما هو بينا ترى. يا. ما أنا عمال هو هذا مخبل اللي هو زويده، شنو المخبل هذا؟ غدي. سباهي. غبضه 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 من ابنك، غبضه من نمر. سباحي نشفيت ريج، اسمعني. ايه. سباحي. انتم منهيين. يا. منهيين. قدي. منهيين. منهيين. يلوق لك الحكي، منهيين عليا من خالك. دقهم. يا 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 عليك. يا اهل السلام اسمعوني، هذول الجماعة منهيين منهيين مش نايمين. منهيين. اي منهيين عليا من. اي والله غدي. عم يا يا. شوفوا لا مو من بيتكم ابو الزوري. والله مو هذا ابو الزوري. روح. انوحك للزيارة انوحك. لا والشكر. يا غدي خلاص روح روح. شاء الله انت وللغدا. يا غدا خالته يا.